فتون ليكي، ما بدي تحكي شي، بس اسمعيني شو بدي أقول، ماشي؟ أنا عم بتصل لحتى أعتذر منك على كل شي، بعتذر لأني ما رضيت أسمعك ولا صدقت شو عم بتقولي حتى. صدقيني أنا ما كنت بوعي، آسف كتير فتون، سامحيني. اسمعيني شوي، أنا تركت رفيف ورح أرفع دعوى الطلاق بأقرب وقت ممكن. شو عم تسمعيني ولا لا؟ رح طلقها خلص. فتون، يا فتون صدقيني أنا ما رح أعيد نفس الأخطاء اللي عملتها، أنا بوعدك بهالشي. أصحك تفكري تتزوجي من مراد لو سمحتي. أنا رح أصلح كل شي عملته من قبل، صدقيني فتون، بس هالمرة ما رح أخسرك. فتون قولي شي لو سمحتي. فتون أنا بعرف إني ما رح أخسرك. مستحيل أخسرك هالمرة فتون، هي آخر فرصة إلي. أنا هلأ لازم طلق وبأسرع وقت. أنا بدي أحكي معها لرفيف اليوم قبل بكرة لحتى أخلص من هذا الكابوس البشع.